بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. ان شاء الله راكم خير. خوتي في هذا الفيديو راح جبت مقطع من فيسبوك. كاين واحد انسان يتساءل، عنده مشكل، يقول باللي راني بدلت لي جيد سوباب اللي هو طوق دليل الصمام، جوا نسموه بالفرنسويه جيد دو كو اون بلاستيك، ويقول ثاني بدلت دليل الصمام تاع الحديد اللي هو بالفرنسويه نقولوا له جيد سوباب اون فير. خوتي كما راكم تسمعون لهنا في الشاكمه تاعو خلف السياره، عدته صوت ينقطع باف بيفا كما نقولوا باف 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 باف. هذا يدل باللي عنده صبابه تالفه، والمحرك تاعو لهنا كما راكم تشوف فيه راه مش راكح، راهو يترعد وفيه رجفه ويفيبري. هذا المشكل يا اخي اللي راهو عندك، راهو صبابه تالفه، ولازم تعاود تنحي لاكولاط تاعك وتعاود تراقبهم الساعة بالبنزين بليسانس. لا لقيتهم نقولوا يضيعوا، لازم تعاود الروداج تاعهم. كي تعاود الروداج لازم كي تركب لي صباب تزيد تعاود تراقب يسيلوا ولا لا عادوا ما يسيلوش. هذيك الساعه تقدر تركب الكلاس تاعك وان شاء الله المشكل تاعك ينتهي. نزيدوا نسمعوا في خلف السياره كما شفتوا كما سمعتوا. ولا هنا المحرك شوف فاش راهو يرجف رعده، حتى تكون جات الشمعه مش مليحه ما ديرش هكذا فيا. هذا راهو عنده مونك دو بريسيون، شغل الموتور يحب يطفى ويعاود ينوض، يحب يطفى يمشي على 3 بات، يمشي على 3 بيستوات برك. وشوفوا الحس اللي راه يدير فيه الشاطمه، موش حس مستمر نقولوا باين صريح، شغل ينقطع ومن بعد يعاود يجي الحس هذاك. خويا كما قلت لك خذ بنصيحتي ان شاء الله. راك الشيء اللي قلته لك ان شاء الله راح ينفعك. وان شاء الله المحرك تاعك كي ينوض ما ينوضش بهذه الطريقه، ان شاء الله ينوض سار ولا باس عليه. خوتي ان شاء الله في السمانه الجايه لا كنا منحيين راح ندير لكم فيديو هامه بزاف بزاف بزاف، وخاصه لاصحاب لافيو واصحاب الاكسنت على المشكل هذا تاع كاين مشكل تاع رشفه يجي في المحركات تاع الشوفرولي افيو وتاع الهونداي اكسنت. راح ندير لكم عليه فيديو خاصه لكم ان شاء الله، وتبعوا الفيديوهات تاعي وان شاء الله راكم تستفادوا من هذا الفيديو اللي غنديرها لكم. خاطرش بزاف لي ميكانيسيان اللي راه طاحوا في هذا المشكل وما لقاوش الحل، وان شاء الله بالفيديو هذه يلقاو الحل تاع المشكل تاع المحرك تاعه. ونقترم الفرصه ونقول الاخوان تاع الخليج ان شاء الله في الفيديوهات تاعي الجايه ندير لكم ان شاء الله ترجمه بالعربيه، خاطر قالوا لي باللي راه شغل اللغه الجزائريه ما نفهموهاش مليح، وحنا صح فيها نقولوا الهضره تاعنا فيها ساعه كلمات فرنسيه وساعه كلمات ما يفهموهاش. في الاخير خوتي نقول لكم ما تنساوش تابونيو في لاشين حميد ميكانيك باش يجيكم كل جديد تاع الفيديوهات تاعي. نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته في فيديو اخرى ان شاء الله.